Hi guys، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غادي نوريكم جوج ديال الطريقة ديال البيتزا اللي غادي نديروها في الدار، اللي زوينين بزاف وعملية وكتجي بحال ديال الزنقة، ما كتشبعوش منها. تبعوا معنا فيديو حتى الاخر. بالنسبة لهاد البيتزا ديال البيتزا الاولى، البيتزا الثانية عفوا، وهذه هي البيتزا الاولى اللي غادي ندير معكم. ومرحبا بكم. اول حاجة في البيتزا الاولى غادي نحتاج هنايا الخبز ديال طاكوش تورتيلا. البيتزا غادي ندير فيها جوج ديال التورتيلات. ندير هنايا طون ولا sauce tomate ديال اولا موتزاريلا والفرماج ديال ساندويتش وفلفله. هادشي اللي غادي نحتاج في البيتزا الاولى. البيتزا الاولى كتجي ساهله حيت ما كنحتاج ولا نعجن ولا والو، تجي ساهله ودغيا تتوجد، كلشي واجد، حتى la sauce واجدة، كلشي واجد، ما كتديش ليا الوقت، 20 دقيقة فقط. انا كندير هاد الفرماج ديال الساندويتش نديرو بين تورتيلا والاخرى باش تشد لينا، باش تشد بعضياتهم. بالنسبة للبنات باش تجيكم البيتزا ناجحة خاص البوطه مجهده ليها في الفران، البوطه ديال الغاز ولا ديال الضو خاص يكون مجهد، و déjà تكون شاعلين وقبل يكون سخون، ما يدخلوا البيتزا ديالكم يكون الفران سخون بزاف باش البيتزا تجيكم زوينة. صافي هنايا درت الموتزاريلا. بالنسبة للبيتزا الثانية غنحتاج دقيق، خميرة، شوية ديال الزبدة، كيس معلقة صغيرة ديال الزبدة، كاس ديال الحليب والماء دافي باش نعجنوها، شوية قبصة ديال الملحة. صافي كنعجنها مزيان باش تنجح معاكم العجينة ديال البيتزا. خاص تكون متلوكه مزيان، الزيت العود خلوها حتى الاخر، ما ديروهاش من الاول، خلوها حتى الاخر وتلوكو بها العجينة. العجينة تكون مطلوقه شوية وتكون متلوكه بزاف، هذا هو السر ديال العجينة البنات. صافي انا غنقلها بالسلوفان نخليها تخمر بما نوجد الباقي. غادي ندير هنايا la sauce tomate، راه غادي نديرها في الدار. انا كنديرها بطريقة كتجيني زوينة وكتجيني كثيرة. غناخد جوج حبات ديال المطيشه نقطعهم في الماء، مع شوية ديال البصله، واحد. الفص ديال الثومه مع معلقه ديال السكر سنيده والملحه، قبصه ديال الملحة. هنايا عندي شوية ديال الزيت غادي نشوي فيه فلفله. الفلفله غندير فوق منها شوية ديال الملح وشوية ديال البزار. هنايا من بعد ما طابت ليا مطيشه غادي نطحنها مزيان وغادي نصفيها. بعد ما نصفيها تحيد لينا الزريعه وغادي نشيف ديال المطيشه. غادي نعاود نركبها فوق البوطه وغادي نزيدها شوية ديال الملحة وشوية ديال التحميره والبزار وشوية ديال الخرقوم. هنا انا درت ليها فرماج حمر، ما درتش موتزاريلا. الفرماج الحمر كيجي زوين كما قلت لكم، ديروا على بوطاتكم جيدة، راه الفرماج الحمر كيذوب ما كيبقاش بحال هكاك معلب، كيذوب حتى هو وكتجي بنينه وغزال. ما شهيتكم فيها يا البنات، بارك الله وبصحه وراحة. كنتمنى ان الفيديو يعجبكم. الى وصلتوا لهنا اشتركوا في القناة ديالي وفعلوا زر الجرس. بسلامه عليكم.